السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. في هذا الفيديو غنبداو واحد التذكير حول حساب النهايات، يعني كالكول دي ليميت، لان هذا الدرس ديال لي ليميت عنده واحد الاهميه كبيره بزاف في الدروس ديال البكالوريا، يعني خاصه الدروس الاولى باش غنبداو لا كونتينيتي ولا ديريفابيليتي وليتود دو فونكسيون اون جينيرال. لان الا ما ضبطوش النهايات، الا ما كنتوش عارفين تحسبوا لي ليميت، راه ما غتفهموا والو في لا كونتينيتي. يلا داكشي اللي علاش كنت ننصح معكم واحد السلسله ديال التمارين فيها مجموعه من النهايات، هكا غنتعرفوا من خلالها على تقنيات حساب النهايات وكيفاش كنستعملوا، يعني كيفاش كنختزلوا الاشكال الغير محدده بالمرافق ولا بالتعميل ولا بتقنيات اخرين. يلا نبداو على بركه الله في تصحيح ديال السلسله هذه. هذه السلسله غتلقاوها في الديسكريبسيون الا بغيتو تيليشارجيوها وتبعوا مع التصحيح. يلا نبداو بالليميت الاولى. الليميت الاولى ليميت x au carré moins 3x plus 1 quand x tend vers plus l'infini. بالنسبه لهذا الليميت هي ليميت دون فونكسيون بولينوميال، ليميت x مربع ناقص 3x زائد 1. دائما الا عندكم اون فونكسيون بولينوم ديال الحدوديه، باش تحسبوا الليميت ديالها في بلس لانفيني ولا في موال لانفيني، كتاخذوا لو تيرم دو بلو اوت دوغري، يعني الحد الاكبر درجه. الحد الاكبر درجه هنا هو x au carré est égal limite x au carré x tend vers plus l'infini، والليميت ديال x au carré quand x tend vers plus l'infini كيساوي plus l'infini. هذا بالنسبه للليميت الاولى. ليميت رقم جوج limite quand x tend vers moins l'infini, il y a le moins 3x au carré à la puissance 4 plus 2x à la puissance 3 plus x moins 1. يعني هنا عاوتاني فونكسيون بولينوميال، هنايا غناخدو لو تيرم دو بلو اوت دوغري est égal limite x tend vers moins l'infini. غناخدو هنا moins 3x à la puissance 4 moins 3x à la puissance 4، والليميت ديال ليميت ديال x à la puissance 4 quand x tend vers moins l'infini هو plus l'infini. علاش؟ لان هاد ليكسبوزون بير، هاد الاس عدد زوجي. هنا plus l'infini فوا moins 3 كتبقى هي moins l'infini. ان اي داله حدوديه كنبغيو نحسبوا الليميت ديالها كناخذوا الحد الاكبر درجه، وفي الاخر كنلقاو واحد الكتابه بحال هكا x à la puissance n، والليميت ديال x à la puissance n quand x tend vers l'infini. غنعطيكم هاد القواعد هنا. ليميت x à la puissance n x tend vers plus l'infini، هاد n انتي ناتوريل عدد صحيح طبيعي، هاد لا ليميت كتساوي plus l'infini كيما بغا يكون هاد n هذا quel que soit n appartient à n étoile. n عدد صحيح طبيعي غير منعدم، يعني واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا أربعة ولا آخره. الحالة الثانية هي فاش خصكم تردوا البال شوية، لأن فيها جوج الحالات quand x tend vers moins l'infini x à la puissance n. هنا اللي سيكون عندنا x à la puissance n و x tend vers moins l'infini خصنا نردوا البال بالنسبة ل n. إلا كان n عدد زوجي الليميت كتساوي بلس لانفيني بحال هذه x à la puissance 4 كتساوي بلس لانفيني مع الموا هي مو لانفيني. وإلا كان n عدد فردي الليميت كتساوي مو لانفيني. هنا فيها جوج الحالات خصكم تردوا لها البال. كتساوي بلس لانفيني سي n اي بير، وكتساوي مو لانفيني سي n اي ان بير. وبالنسبه المقلوب ديال هذا x à la puissance n l'inverse 1 sur x à la puissance n quand x tend vers plus l'infini كتساوي، الا كانت الليميت ديال x à la puissance n كتساوي plus l'infini، المقلوب ديال plus l'infini يعني 1 على plus l'infini كيعطينا 0. ديما عدد على الانفيني كيعطينا 0. انا quel que soit n appartient à n étoile.
كذلك هنا الليميت 1 sur x à la puissance n x tend vers moins l'infini كيساوي حتى هو 0 quel que soit n appartient à n étoile. عقلوا على هاد القواعد مزيان، هما اللي كنطبقوا ملي كتكون عندنا فونكسيون بولينوم ولا فونكسيون راسيونيل. دابا تشوفوا لي فونكسيون راسيونيل. بالنسبه لليميت الثالثه troisième limite limite x tend vers plus l'infini x à la puissance 3 moins 2x sur x à la puissance 4 plus 1. هذه فونكسيون راسيونيل. بالنسبه للفونكسيون راسيونيل يعني داله جبريه كناخذوا لو تيرم دو بلي اوت دوغري في البسط ولو تيرم دو بلي اوت دوغري في المقام. هنا عندنا x à la puissance 3 وهنا عندنا x à la puissance 4 est égal limite x tend vers plus l'infini ديال x à la puissance 3 sur x à la puissance 4. ومن طبيعه الحال كنختزلوا هنا مازال ما كنحسبوش الليميت، يعني كنزيدو نختزلوا x à la puissance 3 مع x à la puissance 4 غيكون واحد الاختزال ب x à la puissance 3. غيبقى عندي هنا فقط 1 sur x لان هاد x à la puissance 3 هو x à la puissance 4 هو x à la puissance 3 fois x. غنختزلوا ب x à la puissance 3 في البسط والمقام غيبقى واحد في البسط و x في المقام. x tend vers plus l'infini و 1 sur x quand x tend vers plus l'infini هاد القاعده ديالها 1 sur x à la puissance 1 يعني 0 كيساوي 0. النهايه الرابعه limite x tend vers moins l'infini et x au carré moins x à la puissance 3 sur x plus 1. هنا شنو غنديرو؟ خصنا نوحدو المقام في الاول حتى نكتبوها بحال هكا بحال هذا الشكل هذا وناخذوا الحد الاكبر درجه في البسط والحد الاكبر درجه في المقام. يعني هذه فونكسيون راسيونيل كتساوي ليميت x tend vers moins l'infini المقام موحد هو x plus 1 x au carré facteur x plus 1 moins x à la puissance 3 est égal limite x à la puissance 3 x fois x au carré fois x plus x à la puissance 2 moins x à la puissance 3 sur x plus 1 x tend vers moins l'infini. عندي واحد الاختزال هنا x à la puissance 3 x à la puissance 3 باش غيبقى عندي ليميت x au carré sur x plus 1 x tend vers moins l'infini. دابا غناخذ يعني لو تيرم دو بلي اوت دوغري في البسط ولو تيرم دو بلي اوت دوغري في المقام est égal limite x tend vers moins l'infini ديال x au carré sur x. وغادي نختزل x مربع على x هو x تساوي ليميت x tend vers moins l'infini والليميت ديال x هي moins l'infini لان غنعوضو x بموان l'infini كتساوي موان l'infini. يلا دابا نحسبوا النهايه رقم 5 ليميت x tend vers 1 ديال x à la puissance 3 plus 3x moins 4 sur 2x à la puissance 2 moins 2x. هنا ملي كتكون عندنا ليميت و x tend vers un nombre réel اول حاجه كنديروا التعويض المباشر. هنا اول حاجه غنعوضوا x بواحد. الا عوضنا هنا شوف واش غنلقاو à la puissance 3 هو 1 plus 3 هو 4 moins 4 0 على 0 2 moins 2. هنا لقينا 0 sur 0. شنو هو 0 sur 0؟ هو فورما ديتيرميني شكل غير محدد. هنا كاينين 4 الاشكال غير محدده يعني 4 فورما ديتيرميني اللي هما هادو هما 0 sur 0 هو اللي لقينا هنا والانفيني sur l'infini ملي كنقولوا لانفيني يعني بلس ولا موان بلس لانفيني ولا موان لانفيني بلس او موان و 0 فوا لانفيني يعني بلس او موان وكاين بلس لانفيني موان لانفيني. هادو هما لي 4 فورم انديتيرميني لي 4 تيب هما هادو. ملي كنلقاو شي واحد من هاد الاشكال هادو
يعني كنستعملوا شي تقنيه من التقنيات بحال مثلا المرافق ولا التعميل. هنا عندنا 0 على 0. وملي كنلقاو فورما ديتيرميني في الفونكسيون راسيونيل كنفكروا في الطريقه ديال التعميل. كنحاولوا نعملوا هذا البولينوم هذه x على بويسونس 3 بلس 3x موان 4، وغنعملوا عاوتاني هذا البولينوم اللي كاينه في المقام. وبالنسبه للطريقه ديال التعميل، هنا عندنا بولينوم دو دوغري 3 حدودي من الدرجه الثالثه. اذا باش غنعملوا هذه غنستعملوا لا ديفيزيون اوكليديان. وملي كتكون مثلا بولينوم دو دوغري 2 باش نعملوها كنستعملها ايضا المميز دلتا. كنحسبوا دلتا وكنحددوا لي غاسين وكنعملوا. اما الا كانت البولينوم دو دوغري 3 ولا 4 ولا 4 في جوج، يعني ضروري غنستعملوا يعني الديفيزيون اوكليديان، لا ديفيزيون اوكليديان. اشنو غنقسموا هنا؟ غنقسموا x على بويسونس 3 بلس 3x موان 4 غادي نقسموها على اش؟ على x موان ز، على x موان ز. علاش x موان ز؟ لان كاينه واحد القاعده في لي بولينوم. خذوا معايا مثلا الا عندنا واحد البولينوم بي دو x. هاد لو بولينوم هادي كاين الفا غاسين دو بي دو x. اللي عندنا الفا غاسين دو بي دو x. اشنو هو المعني ديال ان الفا غاسين دو بي دو x؟ يعني ان بي دو الفا ايتيغال 0، بحال كيما عندنا هنا ان هذا واحد هو غاسين ديال هذا البولينوم هذه، لان ملي عوضنا اكس بواحد عطانا 0، يعني ان ان est une racine de polynôme x à la puissance 3 plus 3x moins 4. ملي تيكون هاد الفا غاسين دو بولينوم بي دو اكس، تيكون عندنا بي دو اكس، كتكون لو بولينوم بي دو اكس ديفيزيبل، يعني قابله للقسمه، ديفيزيبل بار اش اكس موان الفا. يعني كتكون لو بولينوم بي دو اكس كتقبل القسمه على اكس موان الفا. هاد الفا هو اللي غاسين. الا كانت بي دو اكس ديفيزيبل بار اكس موان الفا، يعني الا درنا لا ديفيزيون اوكليديان دو بي دو اكس سور اكس موان الفا، غنلقاو واحد لو بولينوم في الكوسيون نسموها مثلا كيو اون دو اكس، وغنلقاو في لو ريست 0. هذا هو المعنى ديال ان بي دو اكس ديفيزيبل بار اكس موان الفا. يعني ملي كنديروا لا ديفيزيون كنلقاو في لو ريست 0. بحال مثلا ملي تيكون عندنا عدد كيقبل القسمه على عدد اخر، بحال ناخذ مثلا 16 انه كيقبل القسمه على جوج. الا قسمناه على جوج كنلقاو في الخارج 8 وفي الباقي كنلقاو فيه 0. نفس الطريقه بالنسبه لي بولينوم. هنا كيفاش دابا غنكتبوا هاد بي دو اكس معمله بي دو اكس، غنكتبوها في هذه الحاله على شكل اكس موان الفا فوا كيلون دو اكس. هذا هو التعميل ديال بي دو اكس. استعملنا دابا لا ديفيزيون. نفس الحاجه غنطبقوها في هذا المثال اللي عندنا. هذه هي بي دو اكس، هذه هي اكس موان الفا، وغنلقاو في الخارج واحد لو بولينوم كيلون دو اكس، وغنلقاو في لو ريست 0. يلا تبعوا معايا مزيان باش نديروا هذه القسمه هذه. اكس على بويسونس 3 اول كنبداو باكس على بويسونس 3 ديفيزي بار اكس، يعني اكس او كاري، اكس او كاري، اكس او كاري ملتيبلي بار اكس، يعني اكس او كاري مضروب في اكس هو اكس على بويسونس 3. كنكتبوا هنا موان اكس على بويسونس 3، ديما كنبدلوا الاشاره. اكس او كاري فوا موان زان هو موان اكس او كاري، وكنكتبوا هنا بلس اكس او كاري، ديما كنغيروا الاشاره وكنحطوا داكشي اللي لقينا. هنا كنديروا المجموع لا سوم x على بويسونس 3 موان x على بويسونس 3 0، 3x بلس x او كاري، يعني ميمكنش نحسبوهم لذا غنكتبوهم كلهم، ولكن غنبداو ب x او كاري. ديما كنبداو بالحد اللي عنده اكبر اس، x على بويسونس 2 بلس 3x موان 4. هنا عاوتاني x او كاري ديفيزي بار x هو x فوا x يعني x au carré يعني moins x au carré. x فوا moins 1 هو moins x يعني plus x. نحسب فوالا باش نلقى فين نكتب. هنا عاوتاني 0 3x plus x هو 4x يعني moins 4.
4x divisé par x, 4. 4 fois x, c'est 4x, et moins 4x. 4 fois moins 1, et moins 4, et plus 4 هنايا. كما كنبدلو الإشارة. هنا كنجمعو كنلقاو 0 هنا 0. دونك لقينا هنا في هذا الكوسيون وهذا البولينوم x au carré plus x plus 4. هنا في لو ريست 0. كيفاش دابا غنعملو هذا البولينوم هادي x à la puissance 3 plus 3x moins 4 est égal x moins 1 facteur x au carré plus x plus 4. هذا هو التعميل ديالها. يلا نكتبو دابا نحسبو دابا هاد لا ليميت. دونك ليميت x à la puissance 3 plus 3x moins 4 sur 2x au carré moins 2x, x à la puissance x tend vers 1. أنا غادي نعوضو هاد البولينوم التعميل ديالها x tend vers 1. نعوضو هاد البولينوم التعميل ديالها اللي هو x moins 1 facteur x au carré plus x plus 4. بالنسبه لهاد الحدود اللي كاينه في المقام ما تحتاجش كاع لا ديفيزيون، سهله في التعميل ديالها لان عندنا 2x فاكتور كومون عامل مشترك بلا ما نحتاجو كاع نديرو لا ديفيزيون. 2x اللي كتكون البولينوم سهله باش نعملوها بلا ما نديرو كاع لا ديفيزيون، يعني 2x فاكتور يبقى لي هنا x وهنا 1 x moins 1. وهنا لقيت واحد الاختزال x moins 1 x moins 1 غتبقى ليا في الليميت est égal limite x tend vers 1 x au carré plus x plus 4 على 2x. ملي كنختز صافي كنعوض x بداك العدد واحد هنايا. الا عوضت غنلقى 1 au carré 1 au carré هي 1 plus 1 هي 2 plus 4 هي 6 sur 2 est égal à 3. النتيجة ديال الليميت هي 3. يلا ندوزو دابا للنهاية رقم 6. ليميت x tend vers moins 1 ديال x au carré plus 3x plus 2 sur x plus 1. هادي عاوتاني فونكسيون راسيونيل، يعني غنعوضو ديريكتومون x par moins 1. إلا عوضنا غنلقاو هنا moins 1 au carré هو 1 moins 3 moins 2 plus 2 est égal à 0 على moins 1 plus 1 0. يعني 0 هنا عاوتاني لقينا 0 sur 0 forme indéterminée. شنو خصنا نديرو؟ خصنا نفكرو في التعميل. نعملو اشنو غنعملو هاد x au carré plus 3x plus 2. بالنسبه للتعميل كما قلت لكم اما غنستعملو لا ديفيزيون اوكليديان بحال كما درنا في لا ليميت 5 ولا كنت قلت لكم الا كانت البولينوم دو دوغري 2 ممكن نستعملو حتى دلتا اللي هو لو ديسكريمينون. في هذه الحاله غنستعملو دلتا باش نعملو x au carré plus 3x plus 2 فاكتوريزون x à la puissance 2 plus 3x plus 2. غنحسبو لو ديسكريمينون اللي هو دلتا و b au carré moins 4ac est égal هنا b هو 3 donc b au carré هو 9 moins 4 fois 1 fois 2 8 9 moins 8 1. ملي سيكون دلتا كبر من صفر انا هاد لو ترينوم هادي عندها دو راسين x1 x2 x1 هو moins b plus racine delta sur 2a est égal moins b هو moins 3 plus racine 1 هو 1 sur 2 est égal moins 2 sur 2 est égal à moins 1. x2 est égal moins b moins racine delta sur 2a moins b هو moins 3 moins 1 sur 2 هي moins 4 sur 2 و moins 2. ملي كنلقاو لي راسين ديال الترينوم كنعملو هنا x à la puissance 2 plus 3x plus 2 est égal كتب لكم القاعده بعدا كتساوي a facteur x moins x1 facteur x moins x2. هذا هو التعميل ملي كيكون دلتا كبر من صفر وكتكون عند الترينوم دو راسين.
هنا بالنسبه ل a هو هذا العدد هذا واحد، هذا واحد فاش مضروب في اكس وكاري، a يساوي واحد و b كيساوي 3 و c كيساوي جوج، يعني واحد فاكتور x موان x1 لقينا فيها موان 1 يعني موان مع موان كتعطينا بلس 1 فاكتور x موان x2 يعني موان 2 يعني بلس 2، يعني بلا ما نكتب هذا واحد هذا يعني x بلس 1 فاكتور x بلس 2. هذا هو التعميل ديال هذا البولينوم. وممكن نستعملوا فيها عاوتاني لا ديفيزيون، راه تلقاو نفس النتيجه في التعميل. دونك ليميت x au carré plus 3x plus 2 sur x plus 1 x tend vers moins 1 est égal limite. غنعوضوا هذا الحدود ديال التعميل ديالها x plus 1 facteur x plus 2 x plus 1 facteur x plus 2 sur x plus 1 x tend vers moins 1. هنا كنلقاو عاوتاني واحد الاختزال. ديما ملي كنلقاو فورما ديتيرميني وكنستعملوا شي تقنيه من التقنيات لابد كنلقاو واحد الاختزال. الا ما لقيناش هذا الاختزال راه ميمكنش نعوضو. ايتيغال غيبقى ليا ليميت ديال اكس بلس 2 اكس طون فيغ موان 1. دابا غنعوض اكس بناقص واحد يعني موان 1 بلس 2 ايتيغال 1. النتيجه ديال النهايه هي واحد. يلا نمشيو دابا لليميت رقم 7.